سلام البنات، كي راكم معايا؟ لاباس؟ الحمد لله. نقول لكم صحة رمضانكم. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، استغفروا بالله. اليوم غادي نديرو تحلية بال flan. اول حاجة اللي غادي نديروها وهي نجيبو 1 لتر تاع حليب، 1 لتر تاع حليب. ها هو راكم تشوفوا فيه، انا كان عندي مكونجلي على بها ذوبته شوية. نديرو عليه 100 غرام تاع flan. ها voilà، ما راش لحق عند هذاك الصبع، عند هاد الشرطة، ماشي الصبع، هاد الشرطه. نديرو عليه زوج مغارف تاع مايزينا، هاي المغرفه معمره flan. انا درت vanille. وهاي المغرف الزاجة. نخلط، نديرهم فوق النار حتى يتقلوا معانا. هاينا فوق النار ونقعد نخلط نخلط مليح. راكم عارفين فيه المايزينا باش ما تهودناش لتحت تحرق معنا. نقعدو نخلطو نخلطو حتى يغلي معنا كما نديرو flan عادي. ها voilà، هنا بعد ما تغلى معنا عندي هادو les verrines غادي نكبهم فيهم. ها voilà، كبيته كيما هكا في هادو les verrines هيا، ونخلوه حتى يجمد معنا، حتى يبرد معنا. شولا متعمروهمش كاع parce que كاين الطبقة الزوجة اللي هي طبقه من الفواكه. نجو للطبقة الزوجة اللي هي عبارة عن فواكه مشكله، يعني اي فاكهة عندك قبيها قطعيها. انا هنا راني دايرة banane، دايرة تفاح، دايرة fraise، ودايره تشينا. هادو اللي عندي درتهم، درت عليهم عصره تاع ليم باش التفاح تاعنا وال banane ما يكحليش. وعمريهم منا من الفوق كيما هكا هكا، وعمري هنا من الفوق فوق هذه الطبقة بعد ما تكون شوف تكون جمدت معاه. انا نعمرها ونرجع معكم. voilà، بعد ما عمرتها كيما هكا كاع فوقها، انا بقات لي هذه اللي بقات غادي ندير عليها شوية ياغورت ونديرها salade de fruits. وها هي نخليها كيما راها تبرد ونروحوا للطبقة الاخيرة. للطبقة تاعنا الاخيرة اللي نديروها فوق هاد الفواكه، باش دوك الفواكه parce que غادي تديروها في الفريجيدير واحد ساعتين ولا اي ساعتين غادي تبون طلقوا داك الماء تاعهم وكحالو. ديروا هذه الطبقة من فوق اللي هي فيها زوج تاع كيسان عصير تاع تشينا. اهو كاس الاول، نزيدو كاس الزوج، نديرو معاها زوج مغارف تاع flan. هاي انا اللي معبرتهم هنا parce que الكاس هذا كان فيه ال flan من قبل. ونديرو زوج مغارف سكر، راكم عارفين تشينا شوية تجي حامضه. عمري زوج مغارف تاع سكر، حطيهم من الفوق. نخلطوا هادو المكونات، نديروهم فوق النار ونخلوهم حتى يغلو مليح مليح. هاو الخليط تاعنا بعد ما غلى، خليه يغلى مليح بهذاك السكر وداك ال flan كاع يتخلط. هذه تعرفوا ال flan هيا، ونديروها كطبقه منا من الفوق هنا باش تحافظ لنا. انا من بعد شوية la cam على جال la vapeur اللي تطلع، وكبيها كيما هكا فوقهم هكا، نكب كاع فوقهم هكا. نديرها انا كاع نكبها فوقهم، تشوفوها معايا في صحن التقديم. ها هي التحلية تاعي واجدة. بعد ما كبيت فوقها هذاك الطبقة الاخيرة، نديروها في الفريجيدير نخلوها تجمد واحد الساعتين هكا، ماشي في ال congélateur، في الفريجيدير من تحت خلوها تبرد. انا غلطت، خلوها تبرد معنا. ايا واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة. ها هي الفواكه اللي بقاو لي، درت لهم شوية ياغورت، درت لهم شوية jus من الفوق، شوية كراميل، ولاو شوفوا كي ولاو شابين من زينتهم كما قالت لك نوال. هيا بصحتكم.